सफ़ा को दुरुस्त कर लें, खाली जगह पूर कर लें, नमाज शुरू हो गई। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वअतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम फमस्तैसर मिनल हदी वला तहलिक़ू रुऊसकुम हत्ता यबलुग़ल हदयु महल्लह फमन कान मिनकुम मरीज़न औ बिही अज़न मिन रअसिही फफ़िद्यतुन من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا
ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك على النحو الذي يرضيك عنا ويقربنا إليك يا الله يا رحمن. اللهم اغفر لنا واغفر لأمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحمنا وارحم أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عنا وتجاوز عن أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلحنا وأصلح أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج الكرب عن أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر وافتح. اللهم عظم. اللهم أكرم أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واستر عيوبنا وأد ديوننا واقض حاجاتنا واشف مرضانا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا ربنا يا ربنا لا تحرمنا فضلك وجودك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه أول خلقه وخاتم أنبيائه ورسله محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.